حرستوت زمن مرمر تكنولوجي تدقيمهم زحش فريات حملتن فرامرن محفاس دستا بيزنس جروب سريح كان يمرأي مدرخ كم زسالته وانا دايركتور دستا بيزنس جروب اي تتخلاي دستا يقلصو ابزي سريحة مرأيا عصرت عينتات حملتي كريمولو بتوساخي تكالنا كساحزي 27 عليتات حملتي زمزقبن تخون أبز عامت دما 14 توسخ عليتات بمزقاب 41 عليتات بسم ريكسوان دستا بيزنس جروبن كنا مزقب بغينا لنا حرستوتنا مرجع خلوم بمرط زري تطعمهم وصيتهم كعبين عتاويهم كم محيشن مقواري مفرين نتحرشا بمزمان هلونا حنتاج روح اسم جبار كم زكال زقلت دما حلفي بيروح رشافة تفترون تجري أي تألم برهن عارفة يوم. أب كل ما دياو مفرين نت وانا نت ناي زراعة هورتيكالتشرن ناي هافت إنسان ناي هافت فطرو ناي نقداو سرحتي مفرين نت ناي معباي سرح زيد ما حزب زلود عو خنتات هلونا نحن نتنا نمرقات بقص على دما تجرينا معبلتي أن ديمقراطية نمجوار بزجبر كيد دما عبي من صف كنا نصفول لنا الكنتات كنفتر كم زلنا زي مسارس جواره ببركو نقعت نكايد زلنا كنتات كم زلوا بدم بمرد أخذ اليوم. أفت وان استرخوا حارستت بكيدهم بمسمر مزرع زيادة مهرتي كم زركب تمكرو سيدنا بلو. ناتنا قومن سكاو إجراس سكاو سرازلا ما يلتعق كوريا. أنا نالتكما. هذه أنا ياجي إن إتها يا مخانا عليها أوريك أسئلة كصنعة. كاب سورس لعلزبلتي يا ما يتعق كوريا. أيت نام بس أيت فترة إلا لازية شو اللي خلال تحت مكنيات لحفق أنا قريلن سلازي التفال عليه كاو مهرته هاي ترى إن أنا زلت حستو مسم فنتات قدي صبغ مهرتني ويل رأي كوين درجة كاو كل رأنايا تعم صبغني يحقس أنا جين تعم نسعقه تغمي ولي دقيق يبال مريتي حلعه بمريتي بالاشان يرلبزح خلي يقولي سأنزي كثيرنا أنا بزح كازي لو زيجن النهار مفرين نتحرشا نمزمان من أسيم ستافة قداس مخان زقلتو أبي ما أخلت سجل حرشا تقرأي مرح قجل دكتور إياس برها بزبيلكا مجو حسنا مرققات إكالي لهم حنت عبنت غيرة كبلكم حنت وريخ ما تخونكم سويت ميلان لبهالله ريخ مارتها سويت ميلان أو دوبو كوريا عادة بقى هفت الله 3 بليون يوس دولار ترانساكشن بين سويت ميلان زلمع تسبب ما من قد حداري نيرو مالس عبرندا الحضرة سرحي نيرو صون عنا كب أودي سوا مصي تمكرو كفرنا كله ذا سويت ميلون نعايون زلعلت نعلامون بعال هفت الجبرتني أيلو له سلزي عالم بعال هفت الجبرة تخلنا لنا مالتيو زي تقل الحملنا رئوز حزي مس مجوح سنة نايو على متكلله عباي سرحنا حزي مجوح سنة مرققاسيا زي أدم ما تقل الحمل ريخ ما تخونكم تيب سلكاي تبلع انسيتي تود تفتروي تنخيا كم على الله تبلع عمل مسحي أبو على زيا